شافوا المعتقلين، ما حدا شافه، ما حدا شافه ولا بالحلم، والله ولا بالحلم. انا صار معي مرض سل من الخوف، لهلا خايف انام وفي الاقي حالي عم بحلم وارجع. يعني مو مصدق على حاله. ماني مصدق. يا الله يا عمري يا مهند يا عمري. عمي مين إلك هوني؟ اولاد اختي اثنين. لقيتهم؟ ايه الحمد لله. وينهم؟ الله يرحمك يا حبيبي. البراد اخذوا واحد الله الثاني يرحم الله والدك يرحمه. تعيش. لا تزعل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. شقد صار لهم معتقلين؟ وين كانوا؟ شو صار معهم؟ الحمد لله ما بعرف، امبارح جابوا. من وين الله انتم؟ يوفقك يا بشار أسد، شو عملت فينا؟ من القامش. خالتي مين الكم هون؟ شو صار معكم هون؟ ما بعرف مين قاتلين اولادي، فاطسينهم بالبنزين، شابين مهند وجلال. شو صار فيهم؟ مهند وجلال فطسوهم بالبنزين. الله اكبر. اتهمني شخص اني انا مسلح بدون اي اسباب تحديد، اجوا اعتقلوني، اتهموني ارهاب وعلى القتل والضرب، خلوني اعترف بشغلات انا ما مسوي. اول شيء كنت بفرع الدوريات، بعد فرع الدوريات حولوني على فلسطين، ومن فلسطين على المربع الامني، من المربع الامني على صيدنايا. شهدت على حدا قتلوه قدامك؟ كثير. اللي شفناه يعني في شيء بينحكى وفي شيء ما بينحكى، يعني اساليب تعذيب ما يعني بالخيال ما بتصير، بالخيال ما بتصير.